عارف انت اللعيبه اللي انت كمشاهد ما تحسش بدورها في الملعب وتلاقي اغلب لعيبه المنافس متعقده منهم، اهو النوع ده من اللعيبه بيكون اكتر نوع يستحق تسليط الضوء عليه، لانك ببساطه عشان تقدر تتعرف على دوره بشكل كامل لازم يتعمل له كاميرا خاصه ليه في الملعب. وده بقى اللي يخلينا النهارده نسلط الضوء على لاعب من اعظم اللعيبه في تاريخ البرازيل. وعارف انك هتشوف المسمى ده شيء مبالغ فيه، ولكن اعتقد انك لما تتعرف على قصته بشكل كامل انت اللي هتقول انه ما ينفعش ما يكونش اسطوره. المهم عشان ما اطولش عليك، جilberto سيلفا كان من مواليد البرازيل 76. بدايته بقى كانت في الاكاديميه المحليه اللي كانت تحت مسمى امريكان مينيرو، واستمر بعدها في الاكاديميه من 88 لحد 93. ولما بعدها فقد الامل في انه يشارك مع الفريق الاول توقف عن ممارسه اللعبه وخرج عن المجال نهائي، واستمر بعدها بعيد عن كره القدم لحد سنه 97، وتحديدا بعد ما احد اصدقائه اقنعه بانه يحاول مره تانية. وفعلا مع المحاوله التانية نجح في انه يتعمل له عقد احترافي مع الفريق الاول، ولكن اللي كلنا ما نعرفوش انه كان ساعتها بيشارك في قلب الدفاع. وفعلا شارك معاهم موسم 97 98 باداء مميز لدرجه انه كان من ضمن الاسباب في صعود فريقه لدوري الدرجه الاولى، وفعلا يستمر معاهم في دوري الدرجه الاولى موسم 98 99. ولكن اداء سيلفا كان كبير، واداؤه ده ما يكونش كافي في عدم هبوط الفريق مره تانية. وده بقى اللي ياخدنا للموسم اللي بعده، واللي فيه بدا يظهر على جilberto سيلفا ملامح هجوميه، وده كان السبب الاكبر في ظهوره كلاعب متوازن بين الواجبات الدفاعيه والهجوميه، وخصوصا انه على الرغم من انه كان بيلعب قلب دفاع الا انه قدر يسجل 3 اهداف، وكان من ضمن الاسباب في وصول النادي للربع نهائي الكوبا لابرتادوريس. وكان ساعتها كوريانزا يتفوق عليهم ب 3-2 بمجموع المباراتين، وده مهم وكل حاجه، ولكن الاهم بقى ان نتيجه تالق جilberto سيلفا ده بيكون السبب في عرضه له من نادي اتلتيكو مينيرو، وفعلا يتم انضمامه ويقضي معاهم موسمين 2000 2001 و2001 2002. وعلى الرغم من انه كان بدا الموسم بكسر في العظم واللي كان سبب في غيابه فتره كبيره، الا انه قدر بعد العوده ياخد مكان في التشكيله الاساسيه، لدرجه انه شارك في الموسمين 62 مباراه وسجل 4 اهداف، وده جميل وكل حاجه. لكن الاجمل بقى هو طلب انضمامه للمنتخب في كاس العالم 2002. وهنا بقى الوضع اتغير، لان انت كلاعب اول مشاركاتك مع المنتخب هتكون في كاس العالم. ما علينا، المهم فعلا يتم انضمامه، ودوره ما كانش هامشي يكونوا ضمن اقليه اللعيبه المحليه في المنتخب، لا ده كان عشان يشارك اساسي. والدليل على كده انه شارك في جميع مباريات البطوله، وكان بيقدم اداء مميز جدا لدرجه انه قدر يساعد المنتخب في الحفاظ على شباكه في 4 مباريات من ال7 بتوع البطوله، وده اللي يخليه واحد من ضمن الاسباب في وصول المنتخب البرازيلي للنهائي، وتحديدا بعد ما صنع هدف الفوز لرونالدو على تركيا في قبل النهائي، واللي بعدها البرازيل يصعد لمواجهه المانيا في النهائي في المباراه اللي كانت من امتع المباريات اللي ممكن تشوفها، واللي انتهت بثنائيه رونالدو ويتوج المنتخب البرازيلي بطلا للعالم للمره الخامسه في تاريخه، والاولى لجilberto سيلفا. واكمالا للعظمه بقى ان ظهور جilberto سيلفا بالاداء ده يكون السبب في عروض كتير له من اوروبا، ولكن هو خرج بتصريح ان وجهته القادمه هتكون في انجلترا، وفعلا تصريحه ده يقلب الدنيا، لدرجه ان بعدها على طول يجي له عرضين من انجلترا، وتحديدا كان ارسنال واستون فيلا، ولكن ارسنال ساعتها يفوز بالصفقه بعد ما دفع ما يقرب من 9 مليون، وفعلا تتم الصفقه، وموسم 2002 2003 يكون الاول له مع ارسنال، واللي بدا بمشاركه في 51 مباراه وسجل 3 اهداف وصنع 4. وده بقى اللي ياكد انه كان لاعب كبير، والدليل على كده انه على الرغم من انه انتقل لاقوى دوري في العالم الا انه قدر يتفوق على نفسه، ومش بس يحجز مكان في التشكيله الاساسيه، لا ده كمان يسجل ويصنع. ولا استنى، ده القصه ما انتهتش على كده، ده الموسم لسه هيبدا. والبدايه في الموسم ده كانت في السوبر الانجليزي في المباراه اللي كانت ضد ليفربول، واللي سيلفا فيها مش بس كان احد الاسباب، لا ده هو كان السبب الوحيد في فوز ارسنال على ليفربول، وخصوصا انه سجل هدف المباراه الوحيد واللي بيه يتوج جilberto سيلفا باول بطوله له مع ارسنال. لا ومش بس كده، ده بعدها ارسنال يتمكن من التتويج بالاف اي كاب بعد الفوز على ساوثهامبتون في النهائي، واللي بيه تكتمل الثنائيه في اول موسم لسيلفا مع ارسنال، وده جميل وكل حاجه. ولكن سوء الحظ بقى كان في خساره الدوري بفرق 5 نقاط عن مانشستر يونايتد، وده بقى اللي ياخدنا للموسم اللي بعده، واللي فيه سيلفا شارك في 45 مباراه وسجل 4 اهداف وصنع زيهم. والموسم ده بقى كان مختلف بكل المقاييس، وده مش عشان ارسنال بدا الموسم بالخروج من كل البطولات، لا ده كمان عشان الموسم ده هو الاعظم في تاريخ مش بس ارسنال، لا ده في تاريخ الدوري الانجليزي، وده لانها كانت المره الوحيده اللي فيها خرج الدرع الذهبي لارسنال في دوري لا هزيمه، وده جميل وكل حاجه. ولكن الاجمل بقى هو تصريح ارسن فينجر عن جilberto سيلفا، واللي قال فيها اذا لم تستسلم ابدا فلديك دائما فرصه، وقد حصلنا على مثل رائع عن احد الفائزين بكاس العالم، ما عليك سوى ان ترى مكان جilberto سيلفا عندما نستعيد الكوره واين كان مكانه في وقت تسجيل الهدف، تذكر ان هذا هو اللاعب الذي فاز بكل شيء. وطبعا التصريح ده مش عشان جilberto سيلفا كان واحد من جيل الانفينسيبل، لا ده كمان كان لانه اتصاب في وسط الموسم، وكان المفروض انه يلبس دعامه ويبعد عن الملاعب 3 شهور، ولكن هو تحامل ورفض انه يسيب الفريق في الوقت ده وكمل الموسم. وده بقى اللي ياخدنا للموسم اللي بعده، واللي فيه جilberto سيلفا اكتشف ان الاصابه اتطورت لدرجه الكسر، وده اللي يخليه يقضي اكتر من 3 شهور بعيد عن الملاعب. ولكن الغريب بقى ان بعد العوده كان بنفس مستواه لدرجه انك ما تحسش انه كان مصاب، والدليل على كده انه تالق في مباراه السوبر ضد المان يونايتد، وتحديدا بعد ما سجل هدف في الفوز على اليونايتد في المباراه اللي انتهت ب 3-1 ويتوج ارسنال بالسوبر. ومش بس كده، ده المعركه مع اليونايتد ما انتهتش على كده، لا ده بعدها يتواجهوا تاني في نهائي الاف اي كاب في المباراه اللي استمر فيها التعادل لحد الوصول لركلات الترجيح، وساعتها التوفيق كان الاقرب لارسنال عشان يتوج بالبطوله الثانيه في نفس الموسم على حساب المان يونايتد. وحتى الدوري كان ظهر فيه بطل جديد بمشروع كبير، واللي هو تشيلسي، اللي قدر يتوج باللقب للمره الاولى منذ 50 سنه وللمره الثانيه في تاريخه، واللي بعدها يكمل الموسم بالفوز بكاس الرابطه عشان ينتهي الموسم بصفر بطولات على المان يونايتد بعد فوز ارسنال بثنائيه السوبر والاف اي كاب، وفوز تشيلسي بثنائيه الدوري وكاس الرابطه.
الرابطه، وده جميل وكل حاجه، ولكن الاجمل بقى هو انضمام جilberto سيلفا للمنتخب في كاس القارات، البطوله اللي فيها سيلفا ما ظهرش كتير، ولكن المضمون هو تتويج المنتخب البرازيلي بالبطوله بعد الفوز على الارجنتين ب 4-1 عشان يتوج جilberto سيلفا بالبطوله الثانيه له مع المنتخب بعد كاس العالم. عشان بعد العظمه دي سيلفا يرجع يبدا موسم 2005 2006 مع ارسنال بمشاركه في 47 مباراه وتسجيل 4 اهداف، ولكن الموسم ده يكون من اصعب المواسم في تاريخ سيلفا، وده مش لانه نهى الدوري في المركز الرابع ولا عشان خساره السوبر ضد تشيلسي، ولكن عشان خروجه من كل البطولات المحليه، وده ياخدنا لمشواره في دوري الابطال، البطوله اللي فيها ارسنال تالق بكل المقاييس وكان بيقدم اداء خيالي لدرجه انه ما خسرش ولا مباراه طول البطوله، وده اللي سهل عليه الصعود من المجموعات لمواجهه ريال مدريد في دور ال 16 في المباراه اللي كانت نهائي مبكر. وعايز اقول لك انها كانت مواجهه صعبه جدا لدرجه انها انتهت بهدف لا شيء بمجموع المباراتين، عشان بعدها ارسنال يصعد لمواجهه يوفنتوس في ربع النهائي ويقدر يتفوق بهدفين في الذهاب، وفي العوده يتمكن من التعادل السلبي واللي بيها يصعد لمواجهه فيا ريال في قبل النهائي في المباراه اللي تفوق فيها ارسنال بهدف كولو توريه، وطبعا بعد التعادل في العوده يصعد ارسنال لمواجهه برشلونه في النهائي في المباراه دي اللي كانت صعبه من كل الجهات، وكان ارسنال اقرب في اغلب الاوقات، وتحديدا بعد طرد ليمان في اول 20 دقيقه ودخول المونيا، وعلى الرغم من ان ارسنال كان بيلعب ب 10 لعيبه الا انه قدر يسجل هدف التقدم عن طريق سول كامبل بعد اسيست من هنري نجم البطوله الاول، واستمر صمود الجانرز لحد الدقيقه 75 الدقيقه اللي فيها ظهر برشلونه وقدر يسجل هدفين في 5 دقائق في وقت من اصعب الاوقات اللي مرت على جماهير ارسنال، وتنتهي المباراه بتتويج برشلونه بعد ما قدر يكون اول فريق يفوز على ارسنال في النسخه دي. ومش بس كده، لا ده اكمالا للنحس يتم انضمامه للمنتخب في كاس العالم، البطوله اللي فيها سيلفا شارك شبه اساسي، ولكن طافت كل الاحلام بعد هدف هنري في دور الثمانيه اللي اكد على خروج البرازيل من البطوله، واللي بيها يكون حرفيا الموسم الاسوأ على جilberto من كل الجهات. عشان بعد النحس ده سيلفا يبدا موسم 2006 2007 بالمشاركه في 47 مباراه، وعلى الرغم من خيبه الامل اللي كانت في الموسم الماضي الا انه قدر يتفوق على نفسه لدرجه انه سجل 11 هدف في الموسم ده، ولكن اهدافه دي ما تمنعش ارسنال من الخروج بموسم صفري، ولكن الحسنه الوحيده في الموسم ده كانت في انضمامه للمنتخب في كوبا امريكا، البطوله اللي فيها سيلفا شارك في جميع المباريات باداء قوي جدا كقائد للمنتخب، وكمان قدر يصنع هدف في الفوز على تشيلي واللي بيه يستمر المنتخب البرازيلي لمواجهه الارجنتين في النهائي في المباراه اللي انتهت بفوز البرازيل بثلاثيه ويتوج البرازيل بكوبا امريكا، واللي بيها تكتمل مسيره جilberto سيلفا بالفوز بكل البطولات مع المنتخب. عشان بقى بعد العظمه دي سيلفا يبدا الموسم اللي بعده بمشاركه في 36 مباراه وسجل هدف وصنع هدفين، وهبوط المستوى ده ما كانش منه بس، لا ده كمان من الفريق كله، وطبعا يخرج بموسم صفري، ولكن المشكله ما كانتش في البطوله، المشكله كانت في احساسه في انه ملوش دور مع ارسنال، وده بقى اللي كان سبب في اتخاذ قرار الرحيل عن ارسنال، وفعلا يتم انتقاله نادي بنسينايكو اليوناني ويبدا معاهم موسم 2008 2009 بالمشاركه في 42 مباراه ويسجل 3 اهداف ويصنع 5، وده كويس وكل حاجه، ولكن الاهم بقى هو انه على الرغم من مغادره ارسنال الا انه قدر يحافظ على مكانه في المنتخب، وتحديدا في كاس القارات 2009 البطوله اللي فيها سيلفا قدم اداء مميز جدا، واللي بيكون احد اسباب فوز البرازيل بالبطوله بعد ريمونتادا النهائي على امريكا، وده بقى اللي ياخدنا للموسم اللي بعده واللي فيه سيلفا شارك في 40 مباراه وصنع هدفين، وده يظهر لك ان ارقامه قليله جدا، والحقيقه ان انت عندك حق، بس اعتقد لما تعرف ان هدف من الاثنين اللي صنعهم كان هدف الفوز على ارياس سالونيكا في نهائي كاس اليونان واللي بيه يتوج بنسينايكو بكاس اليونان، لا ومش بس كده، ده كمان يكون احد اهم الاسباب في فوز النادي بالدوري الغائب منذ 6 سنين، وبالمناسبه دي كانت اخر مره يفوز فيها النادي بالدوري الى الان، ومش بس كده، ده بعدها تجي له استدعاء من المنتخب في كاس العالم 2010 البطوله اللي ظهور سيلفا فيها كان مستحيل يقول لك انه وصل ل 34 سنه، ولكن القصه تنتهي في ربع النهائي بعد مواجهه الطواحين الهولنديه واللي قدروا يتفوقوا على المنتخب البرازيلي بهدفين لهدف، وده بقى اللي ياخدنا للموسم اللي بعده واللي فيه سيلفا شارك لحد الدور الاول بشكل اساسي، ولكن على غير المتوقع يقرر يرجع البرازيل، ولكن المره دي كان عن طريق جريميو بورتو واللي قضى معاهم الدور الثاني من موسم 2010 2011 عشان يكون شارك في 58 مباراه ما بين الفريقين وقدر يسجل 4 اهداف ويصنع هدف، وده اللي خلاه مع نهايه الدور الاول يقرر العوده الى الفريق الناشئه وفعلا يرجع اتلتيكو مورينو ويشارك معاهم في الدور الثاني في 16 مباراه، ويكون من ضمن الاسباب بفوز النادي بالكوبا لابرتادوريس لاول مره في تاريخ النادي، وده بقى يكون خير الرد جميل للنادي، وبعدها مع نهايه الموسم يقرر الاعتزال بعد ما قدم مسيره تاريخيه سواء مع ارسنال او مع المنتخب البرازيلي، وده بقى اللي ياخدنا الارقام واللي فيها شارك في 436 مباراه بين الدوري الانجليزي واليوناني والبرازيلي واللي قدر يسجل فيهم 31 هدف وصنع 22، وفاز فيهم بدوري اللا هزيمه مع ارسنال، وفاز بالاف اي كاب والسوبر الانجليزي مرتين لكل بطوله، وده طبعا غير فوزه بالدوري والكاس مع بنسينايكو وكمان الكوبا لابرتادوريس مع اتلتيكو مينيرو، وده كان مع الانديه. اما بقى لو رحنا لمشاركاته مع المنتخب الاول واللي تتمثل في 93 مباراه وتسجيل 3 اهداف وصناعه 4، واللي فاز فيهم بكاس القارات مرتين وكوبا امريكا مره، واهمهم طبعا هو فوزه بكاس العالم 2002. وبس يا سيدي، وبكده وصلنا لنهايه الفيديو. طبعا لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وتقول لنا بقى تحب نتكلم عن مين الفيديو الجاي. سلام.